عبد الله السعيد عنده كام سنه دلوقتي؟ يعني داخل في 40. داخل في ال 40. عبد الله السعيد عنده 40 سنه بيجري اكتر من كابتن رضا وعنده 20 سنه. بس اقول لك حاجه، ده حقيقي، ده حصل نادي الزمالك. انا يعني مؤمن زكريا ربنا يشفيه، كانوا بيقلعوهم تيشيرتاتهم ويجيبوا حد شيخ يقرا قران على ميه ويحدفها عليهم بتهزر. وهم عريانين، والله العظيم. يلا يا شباب هنسجل. شريف شريف شريف، يلا هنسجل. حوده معلش، اندمجت شويه يا حوده. بالمناسبه دي عايزين نشكر دماك على الهديه الحلوه والبوكس اللذيذ ده وكرايم كونكشن صراحه. هديه حلوه يعني. طبعا اول حاجه مساء الفل يا شباب، يا رب تكونوا بخير. عايز طبعا قبل ما نبتدي نتكلم على ماتش انتر ميلان وبرشلونه، لان ده حاجه كل الناس مبسوطه قوي منها وكله بيتكلم عليها. تعال نبتدي الماتش، نجزأ المباراة في كذا اتجاه. أول حاجة هنتكلم على الجماهير هناك، الحكام هناك، المدربين هناك، واللعيبة هناك، كل حاجة. بس تعال نشوف الجماهير واللعيبة والمدربين. يا جماعة المدربين هناك واقفين على الخط، عندهم حاجة بيقولوها للعيبة، بيبلغوا اللعيبة بحاجات، عندهم حاجات يتكلموا فيها. انت المدرب هنا مستني حد يقول له حاجة عشان هو يقولها للعيبة، ما عندوش حاجة يقولها. مش كل المدربين، انا بكلمك في الغالبيه. قليلين جدا اللي عندهم فكر يقولوه للاعيبتهم علشان يطبقوا الفكر بتاعهم. الجماهير حاجه يعني يا جماعه بجد حاجه تفرح. انا شايف الناس هنا عاملين حمله على لعيبه في مصر والدوري المصري. انا معاك ان الدوري المصري اي كلام، الدوري المصري وحش، بس صدقني اكتر واحد بيحاسب على الكلام ده كله. انا شايف ان اللعيبه برضو مظلومه في جزء كبير جدا. انت لو جبت لامين يامال ولا جبت اي حد من انتر ميلان ولا برشلونه ولعبته هنا في ملعب الماكس، ولا في ملعب استاد الجيش في السويس، ولا في ملعب كليه الحربيه، هيعمل ايه؟ صلاح نفسه ما بيجي هنا يلعب بيعمل ايه؟ يعني الملاعب عموما والجو الكلام ده كله بيفرق يا جماعه. انا متاكد ان الملعب والجو والكوره حتى لو كل حاجه بره بتخليك تبدع، تخليك عايز تطلع احسن حاجه عندك. يا جماعه الجماهير دلوقتي ماتش، ابسط ماتش اهلي وصن داونز، انا كلامك يا محمود بقى لان انت برضو كنت في الاستاد. ماتش قبل نهائي يا جماعه، دلوقتي جماهير الاهلي بتقول للعيبه العبوا برجوله، بنلعب على بطوله يا جماعه العبوا على بطوله يا جماعه. التشجيع اختلف حتى. النادي الاهلي والله العظيم والله العظيم لو كان بيضيع فرود مثلا متعب بيضيع فرصه ولا حد، تلاقي انت لو ماشي في اول عباس لو الجماهير زامت انت ممكن تتخض. هتبقى عارف ان في ماتش وانت نازل على كوبري اكتوبر، عارف ان في ماتش بيتلعب. صوت الجماهير تخليك يعني كان انا اسف ان اقول لك كده، يعني انت بجد انا ممكن والله العظيم انت في لعيبه. خلي بالك الاهلي يا محمود قوته مش في لعيبته بس، قوه النادي الاهلي بالذات جماهيره مرعبه بجد. ممكن تخليك انت انا بقول لك وانت لعيب رايح تلعب النادي الاهلي وداخل بالاتوبيس وتسمع لما الجماهير بس بتزعق، لا انت يعني الموضوع. انا بقول لك ممكن تجيب يعني، انا اسف ان قلتها يعني، بس ده حقيقي يعني بجد دي حاجه حقيقيه. الجماهير يا جماعه لازم ترجع تاني. جماهير اهلي، جماهير اهلي هي اللي كانت بتخلي اللعيبه تطلع كل اللي عندها. دلوقتي الناس اللي عندها 15 سنه و16 سنه و17 سنه، انا ما بقولش حاجه بس هو او يمكن التشجيع اختلف، بس لا يا جماعه انت لازم تخلي اللعيب ده يطلع نار من بقه. انت لازم في الاستاد تكسر الدنيا زي ما اللعيب عايزه يكسر الدنيا في الملعب، انت كمان لازم طول 90 دقيقه ومن تالتة شمال بنهز جبال. فاكر الحاجات دي كانت تخليك تبقى قاعد مخضوض. بتتقال دلوقتي بس مش بنفس قوه زمان. انا بكلمك بصراحه، جماهير النادي الاهلي مش هقول لك ما بتخضش زي زمان، لا بس زمان بتخض اكتر. صح. انا شايف كده. لازم الجماهير يا جماعه دورها تعمله احسن من كده، لازم المدربين تعمل دورها احسن من كده، ولازم اللعيبه كمان تعمل دورها احسن من كده. وعلى فكره عندنا لعيبه في الدوري المصري ممكن تلعب عادي جدا في ايطاليا وفي اسبانيا وفي عادي جدا. ما انت عندك ابراهيم عادل ورمضان صبحي وامام عاشور ومصطفى فتحي ومصطفى شوبير والشيبي، في اكتر من لعيبه يقدروا يلعبوا على فكره في اوروبا عادي جدا على فكره يعني. فالموضوع مش بس كواليتي لعيب، لا يا محمود الملعب والنجيله والاجواء والجو كل ده بيفرق يا محمود. فما نظلمش بس اللعيب. انا الدوري المصري مبالغ فيه جدا، ارقام مبالغ فيها جدا، انا معاك، لكن دي الحقيقه. عايزين برضو بص يعني انت راجل فرانشيسكو عامل اتنين كانسر، وابوه ميت وعنده 37 سنه وبيكسب فرقته، وراجل الناحيه التانيه لامين يامال 17 سنه، تحس ان هو لاعب اتنين كاس عالم وثلاثه كاس عالم ما عندوش اي مشكله بيلعب ولا. انا معاك ان كواليتي برضو اللعيبه اكيد مختلف،
بس برضو عايز اقول لك هو بس مش كواليتي لعيبه، صدقني، هو تمرين ومخزون فني طول الوقت خده وهو صغير وهو طالع. لما طلع ما اتخضش يا محمود. انا طول الوقت بقى افضل اقول لك في الناشئين، بقعد اعلمك يلا النهارده ده كل التمرين بيحصل في الناشئين، اوفرات، شوط على الجون، يلا يا جماعه تقسيمه، ده اللي بيحصل. ايوه ماشي، في حاجات تانية كتيره بتحصل. في حاجه اسمها ان ده باك ليفت وده سيرد باك، وده بيلعب بشماله وده بيلعب بيمينه، ده تخين غير ده اتخن شويه، ده وزنه مش مظبوط، ده جامبو قليل، ده بيشوط على الجون مش احسن حاجه، ده راجل المفروض ده رقم 10 محتاج وقفته للملعب مختلفه، مش كل لعيبه بتلعب بظهرها، مش كل لعيبه بتلعب بوشها، مش كل لعيبه المفروض تشوط على الجول. الاساسيات. المواقف دي يا جماعه انا شفتها زمان فين؟ في النادي الاهلي مع مستر كلوفر. النادي الاهلي يعني اخر فترات النادي الاهلي كويسه، واخر فترات الكويسه لمصر عموما اللي هي في 2000 من 2006 2005 2006 في الناشئين بكلمك، سوري، من 98 97 لحد 2005 2006 النادي الاهلي كان شغال، كان جايب مستر كلوفر ده، كان حاجه يعني حاجه عظيمه. فالموضوع برضو ما بقاش موجود. الناشئين دلوقتي انت ما بتحفظهمش حاجه، الناس بتطلع تتخض. انت بتقعد دلوقتي المدرب قاعد بشخصيته بس باسمه، لكن هو هل بيعلم الناس حاجه؟ وخلي بالك مدرب الدرجه الاولى، نلعب بقى الدرجه دي عشان احنا اتكلمنا على نتكلم في الدوري المصري وبنتكلم على انتر وبرشلونه. دلوقتي المدرب برضه يا جماعه في الدوري المصري، مدرب الفريق الاول هو مش مطالب ان هو يعلم اللعيب يباص ازاي ويشتغل ازاي، الكلام ده لازم تاخده في الناشئين. فانا بشوف يا جماعه الناس ما تزعلش مني، الجماهير ما تزعلش مني، جماهير النادي الاهلي ما بقتش شرسه زي الاول. المدربين في مصر نصها مش عارف اي حاجه، انا اسف، مش بغلط فيه ولا بهينه والله، بس حرام الفلوس اللي بتاخدها دي لازم تحللها، لازم تشتغل على نفسك، تطلع وتشوف وتذاكر وتروح تعمل فتره معايشه وتتعلم، تروح ايه المانع ما يطلع مدربين مصر هنا يروح انتر ميلان ويعمل معايشه مع اتلتيكو مدريد، مع انتر ميلان، مع برشلونه، يروح يعمل معايشه، ايه المشكله؟ انت دلوقتي بتاخد فلوس كويسه جدا كمدرب في الدرجه الاولى بالمناسبه يعني. فانت دلوقتي ايه المشكله ان انت تصرف 300 400 الف جنيه وتتعلم؟ كان كابتن ايهاب جلال الله يرحمه من يعني وطبعا فاكر كابتن علي ماهر لما راح اتلتيكو مدريد، بس مدربين قليلين قوي، ومجدي عبد العاطي بالمناسبه، كابتن مجدي برضو كلم المحمدي، انا الفتره دي فاكرها، كلم المحمدي عشان يوديه انجلترا وطلعوا انجلترا. ففي ناس بتسعى، في مدربين بجد بتسعى وعارفه ان هي مش هتتعلم حاجه جديده في مصر. فانا اتمنى، والاداره كمان، احنا بنتكلم بقى على اتحاد الكوره بقى والرابطه اللي مش عارفين يديروا الدوري. انا كواحد اهلاوي والله العظيم قرفت، والله العظيم انتوا خليتوا ريحه الدوري ريحته معفنه، ريحه الدوري تحس ان فيها شبهه. ما خلي بالك دلوقتي يا جماعه، انا كراجل اهلاوي، انت مش يا عم الاهلي غلطان اطلع قول الاهلي مخصوم منه 3 نقط، ما تخليش الناس، انت خلي بالك عمال تلبس الاهلي في حيطه، انت عمال كده تخلي الناس كلها تسخن. الدوري الاهلي هياخده يعني بالتعطيل، عشان ما يبقاش فيها بتاع النادي الاهلي هم بيعطلوا مش بتاع مش عارف ايه، عشان النادي الاهلي في الاخر يحسموها لما النادي لو مش واخد يا محمود الدوري يبقى نخصم ونطلع بقى ان انا ذكر. ما هو الاهلي لو مش هياخد الدوري والفرق خلاص عدى 3 خصمنا من الاهلي، احنا جامدين قوي اتحاد الكوره وكلمتنا مش هتنزل لو ان الاهلي ال3 نقط دول هيفرقوا معاه، ما هو هم ليه مأجلينها لاخر الدوري؟ ده بذمتك ده منظر ناس عندها ما ده برضه يا محمود، وعندهم حق الزملكاويه بالمناسبه، وعندهم حق الناس اللي بتشجع بيراميدز، وعندهم الناس تقول لك ده مش منافسه شريفه. مش منافسه شريفه. انا كاهلاوي شايف ان الصح، انا بقول لك الاهلي غلطان، الزمالك اتخصم منه 3 نقط و3 نقط تانيين، الزمالك اتخصم منه 6 نقط، ليه ما الاهلي ما اتخصمش منه 6 هو كمان؟ لو الاهلي غلطان، ما هو انت دلوقتي انا بتكلم لو الاهلي غلطان، والاهلي غلطان ازاي؟ انت ادنت النادي الاهلي رسمي، معلش ده الكرسي يا جماعه عشان بس ما حدش، انت ادنت النادي الاهلي بخصمك يا محمود 3 نقط للنادي الاهلي، انت خلاص ادنت الاهلي صح، انت دلوقتي خصمت الاهلي 3 نقط، الا بقى لو الاهلي ما كانش غلطان ما كنتش تخصم منه، فطالما انت خصمت يبقى الاهلي مخطئ يعني 6 نقط مش 3 نقط. موضوع انت مستني للاخر علشان تعملها، فانت بتدي درس ريحته يعني مش عارف اقول لك ايه، يعني امتى هتاخد قرار؟ انا شايف ان احنا نتكلم في ماتش باريس وانتر، وتخلينا في الكوره دي احسن. امتى ياخد؟ ما انا بقول لك، بس دي حاجه يا محمود برضو، والله العظيم حاجه صعبه يعني انا مش فاهم عايزين ايه. طب يا عم ما تخصم ال6 نقط من دلوقتي، ايه اللي هيحصل؟ انا شايف مين هيكسب ولا اتمنى؟ لا، شايف مين هيكسب. انا اتمنى انتر ميلان، بس للاسف مش انتر ميلان اللي ياخدوه. انا اتمنى انتر ميلان عشان انتر انا بحبهم طول عمري برضو من زمان، وبالنسبه لي رجوع انتر وايطاليا في المنافسه دي حاجه بسطتني يعني.
باريس سان جيرمان فرقه بالنسبه لي يعني عمري ما شجعتها، مش هقول لك ما لهمش هويه، فرقه جامده وكل حاجه، بس انا يعني ماليش فيهم قوي، فاهم يعني مش الفرقه اللي انا. لكن انا كنت بحب انتر ميلان قوي، بحب اليوفنتوس قوي، ميال اكتر للطلاينه اكتر يعني. بس كده ده اللي كان عندي اقوله يا جماعه، شويه وهنرجع لكم تاني. ورجعنا لكم يا شباب للفقرة التانية من برنامجكم المفضل. بهزر. يلا محمود بيه نقول نخش. شويه اخبار كده سريعا. يلا بينا. رامي ربيعه طالب 85 مليون، غير 10% عموله لاخوه، غير الاعلانات. ايه تعليق 85 مليون؟ 85 مليون. بص رامي عشان بس ما نسالش كتير، رامي ماضي خلاص، ماضي في بيراميدز خلاص. رامي ماضي في بيراميدز ومخلص من اكتر من شهر. وبيطلب رقم طبعا تعجيزي والكلام ده كله، علشان يعني في الاخر بس يطلع صورته للناس ان النادي الاهلي هو اللي مش قادر يدفع له. فانا يا جماعه معاكم. وبالمناسبه خلي بالك من حق اي لعيب ان هو يدور على احسن عرض بالنسبه له على فكره. انا بقول لك انا بحط نفسي مكان اللعيب، الطبيعي ان اللعيب بيشوف احسن حاجه جايه له او احسن عرض بالنسبه له. ورامي خلاص برضو سنه ما بقاش صغير، يعني رامي ممكن تبقى اخر سنتين ليه في الكوره او ثلاثه، فبيحاول يامن مستقبله. وهو الراجل ما اثرش على فكره في النادي الاهلي، رامي بجد يعني موت نفسه مع النادي وعمل اللي عليه. ونفسي نتعلم برضو، تبقى عندنا الثقافه دي لما اللعيب يمشي او اللعيب بيدور على حاجه تانية او يطلع. مش لازم تمسح كل تاريخه باستيكه، مش لازم تقول ان رامي ده يعني اوحش واحد في الدنيا. لكن رامي بيماطل وبيصيع، بيصيع عادي، هو بيصيع على النادي تمام. بس يعني في جزء في المفاوضات في صياعه موجود يعني. يعني حقه يطلب. حقه طبعا يطلب، اي حق اي حد ان هو يطلب. ما هو انا دايما بشوف ان ما حدش بياخد كل حاجه، وانا هتكلم على رامي ربيعه في النقطه دي بالذات. ما حدش رامي بياخد كل حاجه، ما حدش بياخد الفلوس وحب الجماهير والامجاد والنادي والحب انا احب الصراحه، مع اني بقول ان رامي عنده حق ان هو يدور على مصلحته، بس في نفس الوقت ما عندوش حق ان هو يتوه الناس. مش لازم تطلع بقى المضحي وان انت اللي ما حصلتش، ما يبقاش فيه الكلام ده. محمود خلاص انتهى. الناس مقفوره قوي يا جماعه، الناس مقفوره في موضوع زيزو قوي. خلاص لعيب وهيجي بكره حد تاني وهيمشي زي امام ومش عارف ايه، والدنيا بتمشي عادي. صفقات كويسه، صفقات لعيبه كويسه، بس مش الصفقات اللي تخض بلد كامله. مش حسام ابراهيم، مش ابو تريكه، مش عماد متعب، مش حسام غالي. صفقات كل زيزو لعيب كويس، بس ممكن ما يلعبش في الاهلي اصلا، يعني ممكن ما يلعبش اساسا. يعني الناس برضو الزملكاويه، انا والله العظيم بحب نادي الزمالك وبحب جماهير الزمالك على فكره، بس الموضوع كبر قوي يا جماعه، كبرتوا الموضوع قوي. شيكابالا قد زيزو 100 مره في الكوره، ما كانش شيكابالا كانت فرقه تقف عليه في الزمالك. شيكابالا خلاص هيبطل، هو بتاع الزمالك مش هياخد حاجه، ما هياخد وهياخد بطولات وهيطلع لعيبه. انا عايز الزمالك يتطرق الموضوع ده بجد، نادي الزمالك لازم يبقى اكبر الموضوع ده كتير. صدقني حاجه مش صح. شيكابالا كنت تزعل عليه قوي لو راح الاهلي. حازم امام ممكن يجي لك جلطه لو راح الاهلي، حازم امام كبير. ميدو لو راح، يعني في رموز عندك. زيزو مش رمز بالنسبه لنادي الزمالك خالص. جالك لعيب وهو عنده 17 18 سنه ولعب عندك واستثمرت فيه وخلاص بس. يلا اهلي كولر ولا اهلي النحاس؟ هو لسه مفيش اهلي نحاس، ما لسه ما. الراجل ماشي لا ده كويس اهلي أوي. الاهلي، لا ده اهلي اللي هو اللعيبه، ده اهلي لعيبه النادي الاهلي. دي كدبه. طب ايه اللي فرق بعد ما كولر الناس مشي؟ من اللي فرق ان كولر مشي اه ان كابتن عماد قعد على الدكه، ما فرقش حاجه يعني عادي. يعني بدل ما الدكه كان الراجل قاعد على الدكه او كان بيقف على الخط وحد تاني وقف. يعني انت مش شايف اي تاثير في الثلاث لا ماتشات؟ شايف ان الضغط اتشال من على اللعيبه، شايف ان لعيبه النادي الاهلي لو كانوا بيلعبوا من غير حد يكون، لو مفيش حد قاعد على الدكه هيدوك نفس الاداء. خلي بالك كابتن عماد، بص كابتن عماد منه الظلم. ما هو لو اهلي لو خسر دلوقتي وحد طلع هاجم كابتن عماد وقال كابتن عماد مدرب وحش، ما بفهمش حاجه. هل كابتن عماد لو خسر الماتش اللي جاي يبقى هو عماد النحاس مدرب فاشل؟ لا. طب هو ليه دلوقتي مدرب كويس؟ هو ما بيعملش حاجه لسه. كابتن عماد قاعد سلم على اللعيبه، يا جماعه العبوا براحتكم، انتوا لعيبه كويسه، وشال الضغط من عليهم. وده المفروض يعمله اي مدرب. هو كابتن عماد النحاس هيعمل ايه؟ هيشربهم حاجه يعني، يخليهم ينزلوا كابتن شوبير قال ان الاهلي تعاقد مع عمر الساعي عشان يساعد النادي الاسماعيلي، ايه رايك؟ لا انا مش معاه بصراحه. كابتن شوبير راجل محترم وعلى عيني وعلى راسي، بس مفيش حاجه اسمها بيساعد يا كابتن شوبير، في حاجه اسمها كده. بيساعد ايه؟ ما هو بيساعد. طب ما كان حاط لهم فلوس بقى، برع لهم في صندوق، او حط لهم فلوس بالصبح، ولا هم نايمين صحوا يلاقوها جنب النادي ما حدش عارف ولا لكن لا طب مش حاجه اسمها كده في الكوره. بيساعد ايه يعني؟ خدوه حسنات يعني هياخدوها؟ لا طبعا. ندخل في الزمالك شويه. يلا. ماشي. ميدو قال انا جيت الزمالك كان فاضي، نزلت انا وحازم شمرنا ايدينا واشتغلنا. بص هقول لك حاجه، انا عارف برضو ان انت هتقول لي عشان صاحبك. انا بحب ميدو وشايف ان ميدو بيشتغل بايديه واسنانه، وانا كنت مع ميدو امبارح
وهقول لك حاجه والله العظيم دي يعني بجد ومن قلبه، بقول له ميدو طب انت بتتكلم في الكوره، بقول له ليه ما مسكتش يا ميدو؟ يعني انا شايف مثلا، يعني ميدو انا اتمرنت معاه مدرب كويس جدا وعنده فكر. حصل كام وقعه، فبقول له يا ميدو، قال لي لا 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 يا شريف انا مش همسك تاني وبتاع. انا يا معلم انا هو شغال من قلبه بجد. ميدو لو بص ان هو راح يلمع نفسه، كان انا شايف ان ميدو عامه بيشتغل من قلبه بجد. ميدو زملكاوي، ميدو بيحب الزمالك جدا. ميدو مش محمود ميدو مش محتاج يلمع نفسه كمان، ميدو نجم. حازم امام نجم. صح. الناس دي بتخدم نادي الزمالك بجد عشان بتحب نادي الزمالك. فانا سيبك من اللي بيتقال وسيبك، لا بجد حازم وميدو بيشتغلوا بقلبهم بصراحه. مش هي دي المشكله الصراحه. لا ونادي الزمالك مشكلته مش في مدربين، نادي الزمالك هم عاملين يغيروا المدرب. والله هو انت لو جبت مورينيو نادي الزمالك هياخد تالت برضه دلوقتي في الوضع ده، صح؟ صح. ليه؟ عشان انت لو جبت مدرب للنادي الاهلي نسبه نجاحه كام؟ تتعدى 90%. ليه؟ معاه فرقه جامده. لو جبت مدرب بدل انا بالنسبه لي يوريتيتش ده مدرب تعبان قوي. انا بالنسبه لي مدرب وحش. شايف ان هو يعني بيراميدز مظلوم مع الراجل ده. لو جبت مدرب لبيراميدز نسبه نجاحه تتعدى كام؟ 90%. نادي الزمالك ما تتعداش ال 50%. نادي الزمالك محتاج لعيبه يا محمود، نادي الزمالك محتاج 7 8 لعيبه جامدين جدا. ومن هنا بقى عشان بتكلم في نادي الزمالك، انا بشكر جماهير نادي الزمالك الوفيه المحترمه. معلش هكلم الكاميرا بتاعتي. يلا. نادي الزمالك الجماهير المحترمه الوفيه اللي ما بتاخدش اي حاجه بقى لها فتره وما بتنافسش على اي حاجه ولحد النهارده ورا فرقتها. هو ده الانتماء يا جماعه. هو ده الانتماء. الانتماء مش ان انت تشجع فرقتك لما تاخد بطوله بس. الانتماء ان انت مش بتحب ناديك وهو بياخد الاول وبياخد افريقيا وبيلعب في كل حته. النادي بتاعك ده وهو بيخسر انت منتمي ليه، وهو بتعيط وبتنام زعلان، بس في نفس الوقت يعني عندك فخر وفخور بناديك، فهو بيكسب وهو بيخسر. فاللي بتعمله جماهير نادي الزمالك هو ده الانتماء. وبجد انتوا جماهير تتشال على الراس. طيب رايك في رحيل الكابتن عبد الواحد السيد عن منصب مدير الكوره؟ مشي من مدير الكوره؟ بالظبط. مشي خالص من نادي الزمالك؟ لا مشي عن منصب مدير الكوره بس. مسك حاجه يعني تانيه؟ مسك نائب المشرف العام على قطاع الناشئين. طب مش فاهم. طب ايه هيمسك حاجه ثالثه ولا رد ولا ايه؟ هيبقى رئيس النادي في اللي جايه دي ولا ايه؟ هو الراجل مشي من منصب مدير الكوره، تاني ومسك يوم مسك المشرف العام على قطاع الناشئين في 48 ساعه. في 24 ساعه. طب نستنى بقى لاخر الاسبوع استنى عشان برضه ما نعلقش ويطلع الخبر بتاعنا في شنك. يمكن يمسك حاجه ثالثه الاسبوع اللي جاي. طيب عايز اسالك على حاجه مهمه. قول لي. في حوار لصلاح ريكو بيقول ان لعيبه الزمالك بتعمل اعمال لبعض، وهو بنفسه اتعمل له عمل في نادي الزمالك. ايه رايك في الكلام ده؟ بص ريكو مسخره، ريكو حبيبي، كنا لسه بنتكلم برضه من اسبوع كده ولا 10 ايام. بس اقول لك حاجه، ده حقيقي، ده حصل نادي الزمالك. انا يعني مؤمن زكريا ربنا يشفيه، كانوا بيقلعوهم تيشيرتاتهم ويجيبوا حد شيخ يقرا قران على ميه ويحدفها عليهم وهم عريانين. والله العظيم في نادي الزمالك ده حصل؟ والله العظيم في نادي الزمالك كانوا بيقلعوهم التيشيرتات ويجيب الراجل شيخ يقرا على ميه مقروء عليها قران ويقوم راميها عليهم ويرمي ملح في وشهم وحاجات، وفي الاخر بيخسروا. وفي الاخر بيخسر. بغض النظر يعني، لا يعني بقى المكسب او الخساره دي حاجه. فلا في نادي الزمالك بيحصل. ماشي. رضا عبد العال بيقول لعبد الله السعيد شكرا وكفايه عليك كده، والزمالك لو عايز يقضيها معاشات يجدد لعبد الله. وبالمناسبه عبد الله عايز 35 مليون في السنه. عبد الله السعيد عنده كام سنه دلوقتي؟ يعني داخل في 40. داخل في ال 40. عبد الله السعيد عنده 40 سنه بيجري اكتر من كابتن رضا وعنده 20 سنه. ده رقم واحد. رقم اتنين، كابتن رضا يعني انا لما قلت عبد الله السعيد كتر خيره والكلام ده كله كنا بقول افيه يعني. كان عبد الله السعيد لعيب كبير جدا، لكن تعالى نتكلم في الكوره. الرقم اللي هياخده عبد الله اكتر بكتير من مجهوده واكتر بكتير من دقايق لعبه اللي هيلعبها. عبد الله السعيد ياخد 35 مليون من 3 4 سنين. دلوقتي الرقم كبير جدا، مع ان واحد يطلع يقول لي ده زيزو هياخد 100 مليون. 100 مليون بالاعلانات بكل ده عشان دي صفقه جماهيريه. صفقه اتعملت عشان تتوه جماهير النادي الاهلي على موضوع الانسحاب. صفقه اتعملت رموا قنبله في حته، وده ذكاء عشان الناس تنسى الموضوع ده. فهل زيزو ممكن يبقاش مفيد؟ ممكن يبقاش مفيد اصلا في الاهلي. تمام. نرجع لعبد الله. المردود اللي هيقدمه عبد الله يساوي 35 مليون؟ لا. عبد الله بيلعب ليه؟ عشان الزمالك فرقه مش جامده. عبد الله مؤثر قوي وباين قوي ليه؟ عشان فرقه الزمالك ما فيهاش حلول كتير. لكن لو عبد الله في فرقه فيها حلول هيبقى دقايق لعبه لا تتعدى ال 20 ل 30 دقيقه كل ماتش. اقصى حاجه ممكن يلعب شوط، وده طبيعي جدا لسنه، يعني ده طبيعي جدا في السن اللي هو فيه. لكن عبد الله لعيب كبير طبعا. احنا كده خلصنا كفايه قوي كده لان انت هتخش في حتت فكفايه. ماشي يا شباب كده النهارده اللي كان عندنا نقوله، واتمنى ان شاء الله الصوت يكون ظبط وكان كويس. اشوفكم ان شاء الله في الحلقه اللي جايه. سلام يا شباب.